شاعرنا القادم الشاعر علي بن فجيحة. السلام عليكم، الله يمسيكم بالخير جميع. ذبحنا البرد بن زينان وانت. اولا ابارك لاخوي الدكتور علي بن صالح بن شرمه على تفوقه ونوله الى شهادة الدكتوراه. عسى الله يطول عمر عبد الله وسلمان، عسى الله يطول عمر عبد الله وسلمان، حكام جند الراعي الجرم في جرمه، تحت ظلهم حنا بخير وفمن واخوان لا صارت شعوب القوم من لمن من حرمه. من الهاجس اللي قال لبيه يا نجران، سرى من حنيفة لين حول على الكرمة، يسوق الشعر سوق الجواهر على الميزان، ويطيح الحديد ومعدنه يرتفع جرمه. يسوق الشعر سوق الجواهر على الميزان، ويطيح الحديد ومعدنه يرتفع جرمه. سلامي على البلها وهل هذر الحدان، ام حميد بن صالح بن علي بن شرمه. سلامي على البلها وهل هذر الحدان، ام حميد بن صالح بن علي بن شرمه. نسل علي بن ضيغم ابو محزم مليان، سبر العدا يا طيب راسه ويا قرمه. ورث منه ام حميد فزعه ووجه وشان، ويمنى ضد الخصم وتقلط الكرمة. ورث منه ام حميد فزعه ووجه وشان، ويمنى ضد الخصم وتقلط الكرمة. شيال الحمول الكايده فزعة الديان، يفك السجين ويكفله ويحمل غرمه. تسلم. شيال الحمول الكايده فزعة الديان، يفك السجين ويكفله ويحمل غرمه. عرض له بحمر ترفع الروس في الميدان، على الرقم الاول كان في روسها خرمه. عرض له بحمر ترفع الروس في الميدان، على الرقم الاول كان في روسها خرمه. عليها يا ذكر الله من العين والغبطان، قلوب البدو من زينها جالها صرمه. وسع النحور اللي مثل شرفة الديوان، طوال السبال اللي تحتنا توها طرمه. وسع النحور اللي مثل شرفة الديوان، طوال السبال اللي تحتنا توها طرمه. وجروم مثل الاهرام في نزلة السمان، ورقاب مثل الابراج جردن ومن برمه. تقدم وجمل لابته يام بن همدان، نهارا معصب تلقى نازع لهم زرمه من دوحة قطر. تقدم وجمل لابته يام بن همدان، نهارا معصب تلقى نازع لهم زرمه من دوحة قطر. لا لحمدي لا بطن نجران، ومن حد صعده للسروات والخرمه. تقدم يا ابو صالح وحنا ذرى وكنان، متى ما بدا راس الهدف فاحتزم وارمه. معك سرب قوم ما خلق وسطهم جبان، تبقى الخشوم اللي من الطيش من عرمه. معك سرب قوم ما خلق وسطهم جبان، تبقى الخشوم اللي من الطيش من عرمه. قبايل قبايل يام قبل وبعد راكان، على العز والنوماس نيرانهم ضرمه. من جمل بني عمه تجمل مع العربان، واللي ربعه تعزه لجانيب تحترمه. من جمل بني عمه تجمل مع العربان، واللي ربعه تعزه لجانيب تحترمه. وعلي بالطلاق، وعلي بالطلاق انك كفو بالفم المليان يا محميد بن صالح بن علي بن شرمه. وسلامتكم.